الزيارة الأربعينية ليست مهرجان للطبخ. اليوم نشوف هاي الرحلة الإيمانية اتجردت من روحها. شلون؟ هاي زيارة الأربعين إلها جانب مادي وإلها جانب روحي. الجانب المادي هو الطبخ والنفخ والقدورة والتوزيعات والأكل والشرب والخدمة وغيرها، وهذا الشيء عظيم بعين الله والإمام الحسين، وما يقدر أي مخلوق يقدمه غير خدام الإمام الحسين عليهم السلام. فهذا الجانب منتهي من عنده. إما الجانب الروحي لهاي الزيارة اللي هو الصلاة للزوار بأول الوقت. أكو زوار تصلى بأول وقت لو ماكو؟ أكو. وينه؟ اللي هو المجالس الحسينية اللي جاي تنعقد بالطريق. وينها؟ المحطات الاستفتائية لرجال الدين اللي على طول هاي المسيرة، على طول هذا الطريق، اللي هو أهم جانب هاي الزيارة لتصحيح العقائد والسلوك. وينها؟ قراءة الأدعية والتسبيح وقراءة القرآن. وينها؟ هذا الجانب الروحي بالزيارة. ليش ما جاي نقدمه احنا؟ ليش ما جاي نسلط كاميراتنا عليه؟ المصيبة الناس اليوم أصبحت تهتم بالجانب المادي أكثر من الجانب الروحي. الكاميرات ما تتسلط على هاي الأمور، هاي الأمور الروحية للزيارة ما تتسلط. لكن من واحد من يسوي سمة شو مثلا أو يسوي غزلان، تشوف المواقع الضج موكب الفلاني، شوف شنو سوى، سوي لك سمك مبين سبويتي. فأظهرنا احنا وأفرطنا بالجانب المادي. فالأجنبي اليوم نشاهد هاي الزيارة وهاي المسيرة، شنو راح يشوف من صورة؟ راح يشوف هي أكل وطبخ ونفخ وغيره. فيا أخواني، هاي رسالة للناس الواعين والعقلاء، إنه حاولوا تسلطون كاميراتكم على هاي الأمور الروحية للزيارة حتى لا تموت. احنا ما جوعانين للخبز، احنا جوعانين للتوبة. احنا اليوم نريد نملأ قلوبنا بالإيمان، بالتوبة، بالتطهير، ما نملأ معدتنا بهاي الأمور. احنا تركنا الأكل خلفنا، تركنا الراحة وتركنا كل شيء ورانا على مود نجي نطهر أرواحتنا. الما يصلي راح يصلي، المو زين راح يصير زين. هاي هي روح الزيارة. لو أنا مشتبه